السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأخوة الكرام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في أفضل الأحوال. اليوم هنهضر على الافتتاح اللي عملته المملكة المغربية الشريفة، افتتاح عالمي يليق بالمملكة. داكشي في المستوى وداكشي عالي الخبز صراحة، هي افتتاح صراحة كان في المستوى. ايوا نهضروا شوية عليه، على الافتتاح وشنو المميزات ديالو، ونهضروا على شكون حسن، واش الجيران ديالنا كان عندهم تا مناصب من هادشي ولا، فهمتيني شوية. بغينا ندردشوا في الموضوع شي حاجة. مرحبا. قلنا الخوت، المغرب عملوا واحد الافتتاح عالمي لكاس العالم للاندية صراحة بمدينة طنجه. كان واحد الافتتاح في المستوى، افتتاح راقي جدا، يعني عندي ما نقول. ايوا دابا الاخوان ديالنا الاشقاء الجزائريين بداو كيتنمروا علينا، حقا كدا الملعب ما عادش عنده كدا، داكشي ماشي هو هذا كدا. ايوا سيدي عطيونا نشوفوا المقارنة ديالنا وديالكم. الجزائر حتى هما عملوا واحد الافتتاح في المستوى، كان بخصوص الشام، ولكن بيني وبينكم راه المغرب كاس العالم للاندية شي حاجة هرب باش نجيو. واخا عندكم ملاعب مثلا، واخا الجزائر الاخوة الاشقاء الجزائريين عندهم ملاعب في المستوى احسن من ديالنا الصراحة، هي الملاعب ما عندي ما نقول، مغطيين كذا الى اخره. لكن افتتاح كاس العالم للاندية داكشي مضبوط ابا ديالي، داكشي واعر بزاف. ايوا ولكن شوف، واخا هيداك ما نقولوش في الجزائر ما عملوش شي حاجة مزيانه وكذا، حتى هما نهار الافتتاح ديال الشام حتى هما عاود عملوا داكشي واعر. ولكن كاين شي وحدين من الاخوان ديالنا نيت الجزائريين كيقولوا ودي دابا المرة داكشي هذا، هذيك الافتتاح اللي شفناه في كاس العالم للاندية بالمغرب، هذاك شفناه في الجزائر شحال هذه في افتتاح دوره البحر الابيض المتوسط، حقا داكشي ماشي هو هذاك ودا كذا. اشريف اسمعني نقول لك اللي كاين، المغرب قدم واحد الافتتاح عالمي على جميع المستويات، تنظيم المستويات يعني ديال فهمتيني ديال الكره، التشجيع، الجمهور، داكشي كامل منظم، ما كاينش الاوباش ولا العنصرية ولا كذا. داكشي شفتوا الجمهور المغربي ساند الفريق الاهلي المصري بحال هو في الدار ديالو، ما كاين لا ديك العنصرية ولا عطيهم البنان ولا عطيهم التفاح، ما عندناش داكشي هذاك. غير باش نكونوا واضحين، كل احتراماتي لجميع الشعوب والجماهير، فهمنا ولا لا؟ ماشي نهار دابا اللي نتوما فتحتوا الشان ديالكم باش سبقتوا بالمروك، المروك عطيهم البنان، عطيهم ما عرف شنو. العقليات اصاحبي، العقليات كاين فرق في العقليات، كاين فرق في العقليات الاخوة الكرام. هادشي اللي كاين با ديالي، اش غنقول لك، راه داكشي ديال كاس العالم للاندية هارب على ديالكم شوية باش نكونوا واضحين ومنصفين. كاس العالم للاندية جا هارب شوية على الشان ديال الجزائر. واخا الجزائر عندكم ملاعب وعندكم هادي، ولكن ما اللي عملته المغرب اخاي ديالي راه شي حاجة بلا ما نقول لك غايله. ايوا دير رسالة عندك الجمهور الجزائري اللي كيتنمر علينا، وباقي ماجي كاس افريقيا 2025 غنظموها حنا ان شاء الله، ننظموا المغرب وان شاء الله تعالى غيكون عاود داكشي في المستوى وراقي جدا، فهمتيني. الجزائر ما كنظنش عندي كاس افريقيا، ما تنظمش كاس افريقيا ديال 2025، نظموا المغرب ان شاء الله، لان المغرب هي احق واجدر به، لما تملكه من امكانيات، لما تملكه من المكانة السلمية اللي عندها. اما انتم الجزائر، احتراماتي للشعب الجزائري والجمهور، لكن هذه الرسالة موجهة عندك من المسؤولين ديال الجزائر، راهم راسهم قاصح باش نكونوا واضحين، راسهم قاصح شويش، وما غاديش يمكن لهم، وما غاديش موسيبي، ما غاديش يعطيهم يحتضنوا كاس افريقيا 2025 باش نجيكم من الاخر. علاش؟ فيهم شويش دغنان وراسهم قاصح، ما كاين ما كيعترفوا لا بالسلم ولا حتى بحاجة، يعني العداوة يعني خلقت العداوة بقات تما، خصهم يخليو ديك العداوة تما، ما كاين لا هادي ولا هادي. اذا ما يحلموش بكاس افريقيا 2025، المغرب هو اللي غادي ينظمو ان شاء الله تعالى. عقلوا على الهضرة اللي قلت لكم. ايوا هادشي اللي كاين الخوت، تحياتي لكم جميعا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.